ياشر؟ اي خطيه، ارجع خطيه، راح ارجع علي بيوت سنان. محتاج شيء؟ محتاج شيء؟ يقول لا. هسه تصير؟ بس اصور البيوت. انا بيوت غرقت مقابيل كلية الهندسة جامعة ديالى، مثل ما تشوفون، مثل ما تشوفون مقابيل كلية الهندسة جامعة ديالى. هاي يرموك مقابيلكم هماتين، يرموك الأهلية، كلية يرموك الجامعة. ما محتاجين شيء عني، واديك بخدمتكم. الهويجر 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 الابطال. استاذ سنان، قلنا بعد شيء قليل يصعد على مقابل جامعه يرموك. نعم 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 نعم. امين قصور الدهالقه، يعني بعد شيء قليل يدخل على حواض لا سامح الله، يدخل على حواض، اكو حواض هنا. من يدخل على حواض تنق الحوض ويطلع على بعقوبه الشارع. ان شاء الله ما نوصل. محتاج شيء؟ خدمتك خدمتك حبيبي حبيبي. احنا متطوعين، انا سنان الشمري خادمكم، وهنا اولاد بيت حسن حمود الله يرحمه بالزورق مالهم. نفتر احنا ندور اجر، هذا مو رياء، بس حتى العالم تعرف دياله بخير، دياله بخير.